جايز أنا صبر معايا اليوم نعمل تحدي إنه شو ماما بتحط هنا عصير لازم أنا أحضره. سيارة ما أخذ إنه حيكون في كتير أشياء حلوة. الجولة الأولى كتير خايفة. كتير سهل عصيرين. أنا كتير متحمسة لأنه في هدية. بنت كيس بابا من زمان كان بدي إياها. الثانية مانجا. لا. عرفت أناناس. صح مايا. دي سهل. والزائد هلا غمض عيونك. افتحي. ياي ماما بيبي سكت بيبي سكت. جايز الجولة الثالثة. جالاكسي. لا. ايش هو بالاول؟ مارس. صح مايا شاطرة. عجبني هذا يوم. متحمسة للجائزة لأنه كان دوري كتير صعب. بس ما في جائزة. ماما كل هذا سويته كان صعب نطفي. طب غمض عيونك بمزح معك. لا تفتحي مايا لا توشي. افتح. يس. كان نفسي من زمان. الجولة الأخيرة. عصير فراولة. غلط. عصير توت. صح. ياي شنو هي الهدية؟ غمض عيونك. افتحي عيونك. هذا قلم طبقت هيك نساوي فيه. هدول التنتين بكرة أخذ معي المدرسة. حلوين. جايز ما تنسوا تشتركوا بقناتي وتعملوا لي كتير لايكات كتير هسا أنا بحبكم. باي. لايك كله أنزل